Salam alaikum, on se retrouve dans une nouvelle vidéo concernant la suite de la vidéo précédente du chapitre la facturation. Donc, on passe la facture droit avec majoration d'avis. On va commencer par la TVA, taxe sur la valeur ajoutée, est un impôt indirect dont le prix de vente de la majorité des biens et services supporté en définitive par le consommateur final. La TVA ne constitue ni charge ni produit. Elle est collectée par l'entreprise qui la facture au client à l'occasion de chaque opération imposable. Donc التTVA قلنا واحد الضريبة بحق غير مباشرة تتكون في الثمن ديال البيع ديال الأغلبية ديال علاش قلنا الأغلبية حيت ماشي كلشي كاينين دي بيان ولا دي سيرفيس كي سون اكزونوري سيتادير معفيين من الضريبة. هاد التيفيا هاد لا تاكس سور لا فالور اجوتي شكون اللي كيخلصها في الاخر كاع راه هو الكونسوماتور فينال يعني اخر واحد غيكونسومي داك البرودوي هو اللي غيخلصها. داكوغ دونك هي التيفيا بالنسبه للشركه راه ما شارج ما مصاريف ما مداخيل. فاش كتبيع وكتخلص فيها راه ماشي غتدخلها لجيبها وفاش كتشري بها راه ماشي غتخلصها حتى هي من جيبها. داكوغ لاختاش هي فاش كتشري مثلا ماتيير بروميير بدي بالتيفيا مثلا هذاك ماتيير بروميير 3000 درهم وزادت عليها التيفيا 200 درهم غتولي مخلصه 3200. هذيك 200 درهم راه غتولي تبيع بها. دونك فاش غتبيع هي للكليون غتبيعش ليه هذاك لو برودوي 3000 غتبيع عليه 3200 تتولي زايد عليه التيفيا. دونك راه هذيك 200 غتولي اوتوماتيكمون رجعتها. دونك ما كتخلصها كما قلنا من جيبها ما كتخلص فيها. داكوغ دونك شكون اللي كيخلصها في الاخر اولا شكون اللي كيتحملها هو هذاك السيد اللي غيستافد من لو سيرفيس ولا اللي غادي يشري لو برودوي. داكوغ دونك التيفيا تيفاكتوريها الفورنيسور للكليون ديالو. لا باز ديال الكالكول كيفاش كنحسبوا التيفيا هو لو مونطون قبل ما تطبق عليه التيفيا فلوتو ديال التيفيا. داكوغ باش نعرفوا المونطون تي تي سي c'est-à-dire toute taxe compris هو المونطون اور تيفيا زائد المونطون ديال التيفيا. باش كنحسبوا لو طاكس الا كانت عندنا التيفيا تنقسموا على 1 زائد لوطو. داكوغ لي طو ديال التيفيا هاد لوطو اللي كنهضروا عليه اللي كنضربوا فيه اولا اللي كنحسبوا عليه كاين عندنا لوطو العادي اللي هو 20%. كاين عندنا لي طو ريدوي 14% 10% و 7%. بحال مثلا 14% تتكون في الترونسبور 10% par exemple في لي سيرفيس بانكير 7% تتكون في l'électricité ainsi de suite. Et قلنا que certains produits sont exonérés à la TVA c'est-à-dire ما كتطبقش عليهم بصفة نهائية TVA. TVA récupérable هي TVA payée par l'entreprise au fournisseur constitue une créance sur l'État. Elle va être récupérée par l'entreprise. Donc récupérable هي هذيك التيفيا اللي كتخلص لونتربريز الفورنيسور يعني الكليون فاش كيشري شي سلعه ولا ماتيير بروميير ولا برودوي فيني نيمبورط كوا من عند الفورنيسور راه كيخلص التيفيا. هذيك التيفيا اللي غيخلصها خاصو ريكوبيريها سيتادي خاصو يرجعها من بعد يعني مؤقتا كتعتبر كيتسالها الدوله بحال كيتسال الدوله واحد لا سوم اللي هي التيفيا اللي خلص هو ما خاصوش يخلصها. داكوغ مي باغ لا سويت تتولي التيفيا فاكتوري هي لا TVA collectée sur les clients par l'entreprise constitue une dette envers l'État. هنا الفورنيسور فاش كيبيع للكليون كيبيع ليه بالتيفيا دونك هنا تيجمع هو التيفيا للإيطا. داكوغ يعني فاش كيبيع تيشد هو التيفيا وديك التيفيا ماشي ديالو هي ديال الدوله وبالتالي بحال مؤقتا il est constitué une dette envers l'État. Le compte à utiliser est à TVA facturé enfin récupérable est à TVA récupérable وبالضبط كنستعملوا لي كونط ديفيزيونير. هي شرات l'entreprise شي immobilisation كتستعمل est à TVA récupérable sur immobilisation
وإلا كانت شي charge c'est-à-dire classe 6 راك تستعمل état TVA récupérable sur charge. TVA versé يعني TVA اللي غتخلص في الاخر لونتربريز للدولة، هو الفرق ما بين TVA اللي جمعات و TVA اللي خلصات. دونك à la fin de chaque mois ou trimestre، دونك علاش قلنا mois ولا trimestre على حساب لونتربريز. إلا كانت لونتربريز كبيرة راه كتخلصها كل شهر، كبيرة c'est-à-dire الشيفر دافير ديالها كبير، داكوغ كيديباسي ليا 7 المليون درهم، باردون كيديباسي ليا مليون درهم. اما الا كانت قل دونك هنا تتبقى حتى تتجمع يعني شاك 3 موا عاد باش كتخلصها، داكوغ. دونك هاهي شنو كتساوي TVA دو اللي هي TVA versée، TVA facturée moins TVA récupérable sur l'immobilisation moins TVA récupérable sur charge. Donc dirons un exemple. Le 31/11/2019, l'entreprise Alami adresse à son client Houda des marchandises d'une valeur de 10 000 dirhams. Le client a bénéficié d'une remise de 5%, TVA 20%, règlement dans 2 semaines, c'est-à-dire à crédit. Donc, la facture numéro 27, ou enregistrer cette facture chez Alami et chez Houda, c'est-à-dire chez le fournisseur et chez le client. Donc, on a l'enregistrement le client ou le fournisseur, غير باش نفهموا مزيان كيفاش غادي تكون comptabilisation. اما في لي زيكزارسيس راه غادي تكون مطلوب منكم يا اما الفورنيسور يا اما لو كليون، ماشي لي دو. دونك حنا كنديروا لي دو غير باش نفهموا. دونك لا فاكتور عندنا كيما قلنا قبيله، هنا كنديروا سميت لو فورنيسور، لو نيميرو دو فاكتور، هنا لا دات اي دوا قدام منها لو نون دو كليون. دونك هذه هنا هي قلنا عالمي باع لهودا دي مارشانديز، القيمه ديالهم هو المونطون بروت 10000. لو كليون استفاد من واحد الغميز دو 5% تيفي 20%. دونك الغميز 5% غادي نضربوها في 10000 درهم، عطاتنا 500، غنقصوها من 10000 درهم عطاتنا 9500. من بعد تيفيا كنضربوها في 9500 عطاتنا 1900. هاد المره غنزيدوها، داكوغ. دونك لي ريدكسيون ديال تنقصو من المونطون اللي قبل، ماجوراسيون كيتزادو هنا لي مونطون 9500 بلس 1900 عطاتنا 11400. دونك هذا هو لو نيت ا بايي، سيتادير هذا هو لو مونطون اللي خاص الكليون يخلصو فورنيسور ديالو. كيفاش كنديرو الكونطابيليزاسيون؟ قلنا لي ريدكسيون كوميرسيال ما كيبانوش. دونك بالنسبه للفورنيسور غتكون دو فونت دو مارشانديز، داكوغ، و TVA و لو موين دو ريغلومون هو كريدي. دونك لما حنا كنبيعو للكليون، دونك هو اللي غادي يكون في لو موين دو ريغلومون، سيتادير في الديبي. و عند الكليون يكون اشا د مارشانديز و TVA و فورنيسور، داكوغ. فوالا. دونك هودا اللي هي الكليون شرات السلعه، TVA اللي غادي تكون هنا بويسك شرات، دونك هنا غتخلصها. بما انها غتخلصها خاصها ترجعها، دونك هنا كنستعملو لو كونط دو كريونس ايتا TVA récupérable sur les charges، بما انه كونط دو شارج، داكوغ. و لو موين دو ريغلومون هو الفورنيسور. دونك المونطون اللي غادي نديرو في الموين دو ريغلومون هو لو نيت ا بايي. achat de marchandises كيما قلت لكم الا كنديرو لو ديرني نيت كوميرسيال، وقدام TVA كنديرو TVA نيت، داكوغ. بالنسبه للفورنيسور غادي يبيع دي مارشانديز، قلنا بلو ديرني نيت كوميرسيال، هنا عندنا غير واحد. هنا لا TVA كيل فا اوتيليزي هذاك لو فورنيسور هي TVA فاكتور، داكوغ، لاخاطش هو تيبيع بها. دونك il constate est constitué une dette envers l'État. Donc on va utiliser le compte de la classe 4. D'accord? Pour le moyen de règlement crédit, بالتالي غنستعملو client. Je passe, نتمنى يكون واضح. الماجوراسيون شنو TVA؟ دابا les frais de transport. Donc transport عندنا plusieurs types، وخاصكم تفهموا كل تيب باش تعرفوا شنو غديروا في l'enregistrement.
دونك ترونسبور يا اما تيكون على شارج دو كليون ولا على شارج دو فورنيسور. دونك الا كان على شارج دو فورنيسور يعني الفورنيسور هو اللي كيتكلف بانه يوصل السلعه للكليون ديالو، يا اما غادي يكون عنده هو لو موين دو ترونسبور. دونك يا اما هذاك المارشانديز ils vont être assurés ou la livraison elle va être assurée par ses propres moyens ولا غادي يلتاج ان ترونسبورتور. دونك الا هو اعتمد على سي بروبر مويان هنايا غادي يكون اصلا لو فورنيسور باش غادي يبيع السلعه راه ضمنيا مدخل فيها هذاك لو سيرفيس ديال ترونسبور، داكوغ يكون زايد في داك المونطون بروت. اما الا كان على شارج دو كليون وغي اسوري فورنيسور يا اما بسي بروبر مويان ولا بالدور ديالو غيحتاج الترونسبور. دونك الا كان ترونسبور دابا كيفاش هو على شارج دو كليون ما غيتحملو الفورنيسور، يعني هنا فاش غادي الفورنيسور يبيع السلعه للكليون غيهضروا على الترونسبور. اما في الاول على شارج دو فورنيسور في هاد لو كا ما غيهضروش على كاع الترونسبور، غيقول لي السلعه بشحال دونك الترونسبور ما تخممش، داكوغ. اما على شارج دو كليون هنا غادي يقول لي انا واش تحمل انت الترونسبور ولا نتحملو انا. كان يتحملو هو براسو، كان غيتحملو لو فورنيسور، يا اما غادي اسوري بلي مويان ديالو وهنايا غيفاكتوري مي بويسك بار سي بروبر مويان وما لتاجش ان ترونسبورتور لحقاش لو طو دو تي في ديال لو ترونسبور هو 14%. الا لتاج ان ترونسبورتور هنا تتحسب تي في 14%. اما انا دار غير بلي مويان هنا وما لتاجش ترونسبورتور هنا غادي يخلصوا غادي تكون تي في 20%. هنا كيتسمى لو بور فورفيتير. كيفاش لو بور فورفيتير؟ يعني غير استيمات، يعني غير قدر هذاك واحد لو بري ديال هذاك الترونسبور وغادي يعطيه وغيدخلوه مع المونطون بروت وفي الاخر يحسب عليهم كلشي في 20%. اما الا كان بور دي بورسي هنا الفاكتور تتكون بوحدها كما غيفاكتور لي ترونسبورتور غادي هو يفاكتوريها بالدور ديالو الكليون ديالو، داكوغ. غادي نفهمو مزيان لحقاش غادي نشوفو دي زيكزامبل. Donc pour forfaitaire, la livraison est effectuée par le vendeur avec ses propres moyens. Donc هنا كنا تيتحملها على شارج دو كليون كيتحمل الفورنيسور وكيلتاج سي بروبر مويان. هنا il facture alors un montant forfaitaire. Forfaitaire يعني كيقدروا مثلا فوالا estimatif. Dans ce cas, le taux de la TVA appliqué est identique à celui des marchandises facturées. Donc يعني 20% كتطبق على كل شيء، داكوغ. ما كنديروش 14%، نديرو 20% لحقاش كيتعتبر راه داخل في لي انترفيس دارو لو فورنيسور. Donc pour le fournisseur, cette somme forfaitaire est considérée comme un produit accessoire issu de services de transport vendu au client. Donc le fournisseur كيعتبرو un produit accessoire, c'est-à-dire واحد المنتوج عطاه ليه ثانوي اللي هو ديك الخدمه ديال الترونسبور بحال حتى هي باعها لو كليون. Par exemple, le 3/11/2019, l'entreprise Tanger envoie à son client Idriss la facture numéro 110 relative à un vente de marchandises dont le montant brut 40 000 dirhams, remise 10%, escompte 2%. Les frais de transport s'élèvent à 1 500 dirhams hors taxe, le taux de TVA 20%. Tanger effectue la livraison par ses propres moyens, le règlement par chèque bancaire. Donc هنا غيتكلف به le fournisseur par ses propres moyens mais il est à la charge du client. ضروري تعرفوا هذاك الشيما ديروه في عقلكم باش تعرفوا واش غيتكونطابيليزا ولا بأين كونط غيتكونطابيليزا، لحقاش كل كا في هذوك الجوج الاخرين اللي شفنا فورفيتير و دي بورسي غادي يكون كل كونطابيليزاسيون وعلى حده، داكوغ. بحال مثلا فورفيتير نشوفو tout d'abord la facture. Voilà le montant brut هو 40 000. الغميز الاولى 10% net commercial. دونك صافي دابا راه خصكم تكونوا فهمتوها. دونك الغميز غادي نضربو 40 000 في 10% عطاتنا 4000 غنقصوها من 40 000 تعطينا النت كوميرسيال. وكذلك المثال غنحسبوا لي سكونط باش يعطينا النت فينانسي.
Voilà, هنا زاد le port forfaitaire puisque majoration pour le transport غادي تزاد. عطانا هاد لو نيت à payer mais hors taxe avant c'est-à-dire TVA. عاد حسبنا عليه TVA عاد حسبنا le net à payer TTC. D'accord? La comptabilisation بالنسبة le client هنايا عندنا achat de marchandises et à TVA récupérable sur les charges transport sur achat. Voilà. Donc هنا بالنسبة للكليون هذاك transport sur achat لحقاش شرا والتاجئ الفورنيسور باش يدير ليه transport. D'accord? في الكريدي il va créditer le moyen de règlement خلص بلا بنك. Aussi il va créditer l'escompte. L'escompte هنا بالنسبة لي c'est un produit obtenu qu'une monnaie بالنسبة للكليون لحقاش ينقص عليه هذيك لا كريونس ديال لو فورنيسور ديال لا كريونس du fournisseur envers lui تتنقص. داكوغ يعني بالنسبة لي un produit. Donc هنا لو كونت utiliser بالنسبة للكليون هو transport sur achat. بالنسبة لو مونطون غادي يكون transport le montant ديال transport, l'escompte le montant de l'escompte, banque le net à payer, TVA le montant de TVA et achat de marchandises le dernier net commercial. بالنسبة للفورنيسور غادي يتخلص بلا بنك عنده شارج ديال اسكونت اكوردي غادي تنقص ليه واحد 720 من ديك لا كريونس ديالو انفير لو كليون. غادي يبيع المارشانديز لو مونطون dernier net commercial TVA facturé كما قلنا قبيله. بالنسبة للترونسبور غادي يستعمل لو كونت بور et frais accessoires. C'est un compte de produit. داكوغ لحقاش بالنسبة ليه هو بحال من غير انه باعت لها باع واحد الخدمة اللي هي ترونسبور. داكوغ دونك هنايا لو بور دي بورسي هنا هو لو كان اخر فاش تيحتاج الفورنيسور ان ترونسبورتور. Donc le vendeur facture à l'acheteur des frais de transport payés à un transporteur pour le compte de l'acheteur. Est-ce que c'est bon? Donc هنا le vendeur تيفاكتوري يعني الفورنيسور نشرحها بالفورنيسور كيفاكتوري الكليون ديالو لي فري دو ترونسبور اللي تيخلصهم هو بالدور ديالو الترونسبورتور على حساب هذاك لو كليون. داكوغ دونك هذيك الفاكتور اللي غادي يشد فوالا هي هذه اللي غادي يخلصها الفورنيسور غادي يولي يرجعها للكليون هو اللي خاصو يخلصها غادي يولي فاكتوريها ليه من بعد. Donc le taux de TVA تيكون هو le taux de TVA appliqué en vigueur sur le service transport اللي هو 14. Donc on va voir l'exemple. Le 15 11 2019 l'entreprise Melek envoie à son client Reda Moud la facture numéro 10 réglée par chèque bancaire relative à une vente de marchandises 25 000 dirhams. Remise 5%, escompte 2%, le taux de TVA 20% et le port, c'est-à-dire transport hors taxe 1000 dirhams. Pour le transport de ces marchandises, l'entreprise Melek a fait appel à un transporteur qui l'a réglé en espèces le 14 11 2019, facture numéro 25. Donc, voilà la facture numéro 25, voilà la facture 10, ديال vente. Donc, la facture numéro 25, qui est la facture اللي دارها le service de transporteur fournisseur. Donc, le montant brut هو 1000, TVA 14% غتعطينا 140, غنزيدو على 1000 غتعطينا 1140. ما تنساوش هاد 1140 غيفاكتوريها الفورنيسور بالدور ديالو الكليون حيت هو ما خاصوش يتحملها بطبيعة الحال. دونك كيفاش غيفاكتوريها ليه؟ فوالا عندنا المونطون بريت هو 25000. فوالا ها هو عندنا غوميس 5% غادي تنقص تعطينا لو نيت كوميرسيال. ليسكونط غيتنقص تعطينا لو نيت فينانسي. غنزيدو TVA غنضربوها في لو نيت فينانسي عطاتنا 4655. داكوغ ولو ترونسبور 1000 و TVA على ترونسبور هو 140000. هنا شنو غادي نجمعو le net financier TVA غتزاد عليه و البور غيتزاد عليه و TVA sur le port غتزاد عليه غتعطينا 29070 اللي خاصو الكليون يخلصها. داكوغ نشوفو دابا الكونطابيليزاسيون باش نفرقو ما بين لو بور فورفيتير و لو بور ديبورسي. دونك فوالا لو جورنال. دونك بالنسبه للفورنيسور هو فين كاينه اون ديفيرونس.
بالنسبة للكليون راه تتبقى نفس ليكريتور ديال فورفيتير. فوالا لو كليون ديما هو عنده transport sur achat. Donc il a acheté de marchandises, c'est ce qu'on dit le dernier net commercial. TVA récupérable sur les charges qui confirme le total de la TVA ou le compte de transport sur achat. Là, que ce soit 10 transport, c'est un mot pour acheter des marchandises, puis le montant hors taxe de transport. Pour la banque, le dernier fait pardon, le net à payer. Pour l'escompte, il compte l'escompte ou le client avec l'escompte il compte obtenu la تشوف الحساب منه. Le fournisseur a deux écritures. Voilà l'écriture اللي غتكون عنده مع l'agence de transporteur. Donc il va débiter transport sur vente لا حتى بالنسبة لي une charge غادي يخلصها 2 و TVA عليها 140 قلنا غيخلصها en espèces غيخلص donc le net à payer اللي هو 1140 اللي فيه transport و TVA. هاد l'écriture غادي اللي عنده في الديبي لو فورنيسور غادي يريكوبيريها لو كليون بالتالي غادي يديرها في الكريدي داكوغ بلي ميم مونطون بلي ميم compte. Voilà. Donc plus que il a vendu de marchandises, donc à dire vente de marchandises TVA facturé diellement, donc le dernier net commercial, TVA ديال marchandises au transport. Voilà هادشي اللي كاين هنا ديال الفونت و TVA récupérable sur charge 1140 تاع هنا وبالتالي هو صافي ما غاديش يبقى تخلص لو ترونسبور net TVA. Le compte de transport sur vente ou TVA récupérable sur charge et sont soldés pour le fournisseur. Et il va débiter le moyen de règlement, le moyen de règlement et la vente de marchandises à la banque, bleu net à payer, ou l'escompte accorde un escompte, le montant tient l'escompte. Voilà la différence. Donc la différence de ce qu'on a le fournisseur. Donc j'espère يكون واضح وتكونوا فهمتوا مزيان الفاكتور دوا avec majoration. On va arrêter à ce niveau. Inch'Allah, à la prochaine vidéo, on va voir la suite. Il y a facture à voir. Au revoir.